وحي بالقرآن ترنم يدفع عنا نار جهنم. اقرأ أول حرف يهمي عطرا في الأرواح تنسم، عطرا في الأرواح تنسم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد ليتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يزل بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب. متفق عليه. في كثير من الأحيان الإنسان يتكلم بكلمة واحدة، ينطق بكلمة واحدة، ولكن بسبب هذه الكلمة التي لم يتبين فيها، لم يتأكد من صحتها، هذا الكلام الذي أنقله إلى الآخرين أهو صحيح مؤكد أم لا؟ إذا لم يتبين فيها وبدأ ينطق ويتكلم بهذا الكلام ويوصله إلى الآخرين، ففي بعض الأحيان كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بسبب كلمة واحدة يزل بها في النار. يزل في النار أي يهوى في النار أو يلقى في النار ويطرح فيها بسبب كلمة واحدة أبعد ما بين المشرق والمغرب. كم مسافة بين المشرق والمغرب؟ إنها مسافة كبيرة جدا. فالذي يتكلم يعني ينقل كل كلام دون أن يتأكد من صحته وينشره في الناس، فأولئك يحذرهم النبي صلى الله عليه وسلم ويقول لهم: إن العبد لا يتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يزل بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب. ولقد ورد في القرآن الكريم حيث يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. لذلكم خاصة في هذا الزمن الذي كثر التواصل الاجتماعي والإعلام، وجل الإعلام ينشر أخبارا كاذبة مزيفة لا حقيقة لها أصلا ويتبين للناس. فلذلك ينبغي أن نتثبت، بل ينبغي أن لا نستعجل في نشر الأخبار وفي إيصالها إلى الناس قبل أن نتأكد منه. يجب أن نروي في الأمر قليلا ثم نتأكد منه ونثبت، بعد ذلك يمكن أن تخبر الناس. لذلك الرسول صلى الله عليه وسلم يقول في حديث آخر: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. فينبغي لنا أن لا نتكلم بكل كلام قبل أن نتأكد من صحته، ما هو مصدره، من أين جاء بهذا الكلام. فيجب أن نتأكد من كل كلام ننقله إلى الآخرين. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.